हजरत उस्ताद मुहतरम ज़ीनतुल कुर्रा फ़ख्रुल कुर्रा कारी मोहम्मद आज़म नूरानी साहब जो थोड़ी देर ज़ियारत करवाने के बाद तशरीफ लेंगे तो फिर दोबारा तशरीफ लाएंगे। अभी खुसूसी और सजाती तिलावत दोनों की होनी है, लेकिन मैं आपसे ये अर्ज करूंगा उनकी तिलावत से पहले जाके जरा मोहब्बत के साथ रोक के साथ आवाज बुलंद कीजिए सुभान अल्लाह, बुलंद आवाज से कीजिए सुभान अल्लाह। एक दफा काले सलात व सलाम की बारगाह अक़दस के अंदर दुरूद पाक का नज़राना पेश करना। सलात व सलाम أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فعززنا
وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا لئن لم تنتهوا لنرجمنكم
وليمسنكم منا عذاب بل أنتم قوم مسرفون وجاء اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون بسم الله الرحمن الرحيم للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم وبلغ